مريض عنه قبر حسين وقال له دواء يريدنه، وعجز كل العلم مني وكل دكتورة جبن، بس انت بقيت اليوم بيك حسين طيبنه، وعندك وهر بيه هموم يم بابك احلنه، قال له الدواء مو عد على العباس حولن. بذرد وصفه ودكتور للعلته جديدة وما يداوم، وقالوا فيلسوف هناك بالطفشات قانون، مشوا له وصفوا له الحال، وبكى لما يحاجونه يقولون بالعراق ما يرد انسان خذي بيسمونه، يقولون بالعراق ما يرد انسان وخزينا بيسمونه. يوم 8 وكان الشهر الثامن وسنتنا 8 التأكيد و80، رمز حرب العراقية، وكان الحكم للطغيان والسلطات سني. يا جيران قال نفوت ونفج العراق ونمعاليه، سمع بي الخميني وقال ما تمشون ما تنفع الحربية، بطل عد العراق بكربلة موجود، بس ايده تعادل بال900، اذا تمشون والعباس هاي جيوشكم بالجبلة مقضية. محتارة جيوش القابلة عباس، واقول لك يا سبب خلاها محتارة، السبب من صاح جن الدنيا ركعت ليه، وكان حيدر علي يحصد بفقاره، وقام الطب يصيح دخيل حامد جار، حسبال البرس حيدر وجب ناره، ما يدري البلس عباس قام يصول، غيم كربلة وخلاها مطار، غيم كربلة من الغيظ خل مظلوم، ورعدت من قدرت علكها بالداره، من صار المطر حمر الارض وتفور، وخلى العلقم من دموم يتجار، وخلى المشرع حد وكتب ممنوع، وقال اللي يوصل له يضيع تذكاره، يعني من برز عباس لف الجيش شال الطف على اسمه وقلب التار. انا كنت مسجون وصارت بي حاله راح اوصلكم هوشي بعد ما كل ظنهم اني ما اعود، قالوا هذا حتى وهذا تالي، انتهت قصة حياته وانقرض عداي، ظلت بس محاجية اخبار التجين تعذب الدلال، محسوبات يومية اختاريت وقلت يا وثبة يا العباس منك عيب مرضية، نمت والحلم مرن بليل وتأمل الطارج يفهم البية، فعلا ما نسان ورد علي وعاد، وقال اسمع جبت لك هاي برقية، قال انا اعتنيتك من قبل عباس، قال لي يقول لا يختار مقضية. احسنت احسنت. قال انا اعتنيتك من قبل عباس، قال لي يقول لا يختار مقضية، يا جود غيرة علي والارض ما كفته، وزنها وتلايمت واشتد وزن كفته، جابها كلها سوى كفة بحر كفته، من دون زود وفرق جابها كلها سوى، الما صار عند البشر عباس جفه سوى، انشد بكل الصعب وانشد بذاعت تطيق عني القمر ما هو خبر كفته، حيدر بموت الوديعة.